ليه ما بتصرحي بحبك؟ ما بحبني نغم، ما بحبني. نيار؟ حبيبي. جن واتهمني اني مصاحبها. يا بيدفع 45 مليون يا بزتوه بالحبس. مين؟ مين عيد ميلاده اليوم؟ مين صار عمره سنتين؟ صار مين معك؟ روبي. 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 بتقبلي تصيري مرتي؟ من السبت للأربعاء 8:30 المساء على LBC International.